السلام عليكم البنات، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير يا ربي. وانا نطلع عليكم بهذا هي الارباح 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 يا البنات اللي ما كنتش متوقعتها، ما كنتش نستنى كامل فيها، كنت désespérée من قناتي. وشوفوا الحمد لله اللي يقول لك باللي اليوتيوب ما فيهاش ارباح، والله العظيم والله العظيم هادو ارباح اليوتيوب، malgré قلال بصح والله العظيم هذه ارباح اليوتيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. نطلع عليكم بهذا الفيديو اللي هو كله تفاؤل كله خير ان شاء الله يا ربي، تكون الثالثة خير عليا وعليكم باذن الله. هذا الفيديو مادام خرج ليك والله العظيم غير ربي يبغيك. هذا الفيديو للناس اللي حابة تخدم على روحها، حابة تحلي مشروع وما نجحتيش فيه، نقول لك والله العظيم غير كل حاجة راهي في التليفون تاعك. ابداي مشروعك بالتليفون تاعك. درتي حلوة وما نجحتيش فيها، درتي مع البيشانيه خياطة وما نجحتيش فيها، درتي اي حاجة، اقسم لك بالله العظيم اذا درتي اليوتيوب راكي راح تنجحي فيها باذن الله. ها هو المشروع في يديك، حلي قناة في اليوتيوب وبداي على بركة الله. ديري محتوى تاع طبخ، ديري محتوى تاع خياطة، ديري محتوى تاع روتينات، l'essentiel تنجحي، l'essentiel تنجحي. انا في 2026 ومازلتي ما درتي والو، مازلتي ما حققتي حتى هدف في حياتك. واش راكي تسناي اختي؟ واش راكي تسناي؟ انايا والله نحكي لكم على قصتي في الحقيقة. انايا كنت عندي هذه قناة عندي شحال ça fait longtemps وانا حالتها، الحمد لله صح فيها les abonnés الحمد لله، بصح ما كانش فيها ارباح. كنت رايحة ça y est نحبسها، désespérée منها ça y est كرهتها، وليت ما نخدمش عليها خلاص. كنت ما فيهاش ارباح وما فيهاش مشاهدات، و c'est rare وين يطلع لي فيديو فيه مشاهدات، خلاص كرهت منها وقلت ça y est نغلقها. malgré tout تعبت عليها بزاف وسهرت عليها بزاف، خلاص قلت ça y est ما نزيدش نتواصل مع قناتي، ça y est وليت كامل ما نطلش عليها ما نخدمش عليها. حتى واحد النهار بعثت لي اليوتيوب message وبعثت لي وقالت لي بلي عندك ارباح روحي جبديهم. ما تامنوش لسانكم شحال فرحت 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 فرحت، ورجعت لي الامل وتشجعت من جديد باش نعاود نفتحها ونوقف عليها ونوقفها باذن الله. والانسان ما لازمش يفشل، لازم الاستمرار ولازم يجتهد باش ينجح. اذا كنتي حابة ولا اذا كي ناوية تحلي قناة وما عرفتيش واش حابة ديري، ديري محتوى تاع طبخ، ماشي شرط ديري اطباق باهظه الثمن، والله غير بالقليل وانتي باذن الله تنجحي. اذا ما كنتش عندك خاطرك في الطبخ ديري خياطة، اذا ما عندكش هواية في الخياطة ديروا روتينيات وين تخرجي كيما هكا ال marché تصوري، تخرجي انتي ولادك تصوري، ديري هكا محتوى وباذن الله توصلي، باذن الله توصلي. انا والله في ال début بديت قناة تاعي بديتها والله كون نقول لكم تضحكوا عليا، بديتها بكوندور. شتو تليفون كوندور ما يصلحش كاع والله، ما يجي يطلع لي هذاك الفيديو حتى يهبلني، qualité d'image عيانه ما نكذبش عليكم. بصح كاع هكاك وما استسلمتش، قلت والله غير نوقف على قناتي ونوقفها باذن الله ونوصل. وكما راكم تشوفوا نهار اليوم والله نهار اللي جاوني الارباح حسيت بلي صح تعبي ما راحش باطل الحمد لله. باش نزيد نقول لكم حبيباتي، نشكركم بزاف اللي وقفتوا معايا، اللي سقسيتوا عليا وكنتوا دائما معايا واقفين معايا حتى واني كنت غايبة عن المحتوى. ربي يحفظكم ليا ويخليكم كل المتتبعين تاوعي، نشكركم بزاف بزاف والله يعجز اللسان عن التعبير. نتمنى تكملوا خيركم معايا وتقفوا معايا ودعموني في القناة، تشجعوني، كثروا les j'aime لحبيباتي، كثروا les j'aime باش قناتي تكبر وبيكم نوصل ان شاء الله. ولكل حاب ولكل واحدة حابة دير محتوى، انا نقول لك ابداي، قولي بسم الله واتكلي على الله، ديري محتوى نظيف، هو تكون المحتوى تاعك نظيف هو الاساس. الانسان ما يروحش للطريق اللي ماشي مليحة، ما تقوليش انا ندير محتوى ماشي مليح تاع روتينات ونوري روحي ونكون فاهمين، باش قناتي تطلع صح. هي قناة تطلع بهذا المحتوى اللي ماشي مليح. بصح هو مع ربي سبحانه، مع ربي سبحانه ما كاش حتنجحي. تكوني امرأة ناجحة، لازم تكوني ذكية، لازم تعرفي كيفاش تخدمي بالتليفون تاعك، ما تخليش غير القيل والقال والنميمة، وفلانة قالت وفلانة دارت وفلانة قالت فيا وفلانة قالت فيكم. كوني ذكية، عرفي كيفاش تنجحي في حياتك. وهذه هي نصيحة تاعي يا حبيبتي. نشوفوا بزاف اللي راهم دايرين في التيك توك، في اليوتيوب، بالتبهليل راهم دايرين كما يقولوا راهم ناجحين ويدخلوا في الدراهم وراهم ناجحين الحمد لله. كوني كيما هما. وشنو برك نقول لك حاجة، خلي المحتوى تاعك نظيف، ما تخسريش كما يقولوا الاسم تاعك، يقولوا فلانه دايرة محتوى مش مليح ويهضروا عليك ويوصفوا فيه. خلي المحتوى تاعك دائما هو اللي يهضر عليك.